نديرو في هاد الفيديو نديرو المتطابقة الهامة الأولى، عملية النشر. إذا القاعدة اش كتقول لنا؟ كتقول لنا لا عندنا أ زائد ب الكل أس 2 كيفاش كنشروها؟ أولا كنشدو هاد أ هي الأولى كنحطوها هنا ونرفعوها أس 2، من بعد غنشدو هاد ب ونحطوها هنا نديرو ديما هنا كتكون زائد ب ونرفعو أس 2. من بعد كنشوفو في هاد العلامات، هنا إلا كانت عندنا زائد كنجيو نحطو هنا زائد، كانت ناقص نحطو ناقص. إذا هنا عندنا زائد، من بعد اش كنديرو؟ كنشدو دائما 2 وكنضربوها في هاد أ، ومن بعد كنضربوها في هاد ب. إذا هذه القاعدة. غنحاولو نطبقوها على هاد المثال الأول. إذا المثال الأول كما قلنا غنشدو هاد إكس ونرفعو أس 2. واش قلنا عاوتاني؟ كنشدو هاد 3 ونديروها هنايا في الآخر ونديرو زائد 3 أس 2 دائما. من بعد كنشوفو هاد العلامة كي دايرة هنا كاينة زائد، إذا نحطو زائد وندير ديما 2 مضروبة في 3 مضروبة في هاد إكس، ومن بعد كيبقى غير الحساب. إذا إكس أس 2 كتبقى هي هاديك مكتغيرش، معمرها كتغير، زائد هنا كنضربو 2 في 3 هي 6 مضروبة في إكس هي 6 إكس، ومن بعد زائد 3 أس 2 هي 9. ساهلة. إذا نشوفو آخر مثال. هنا كما قلنا أول حاجة غنشدو هاد 4 ونزيد نديرو مع هادي راه بحال هي أ، هادي كلها راه هي أ. إذا غنشدو هاد 4 و إكس ونديروها كلها أس 2، لأنو هادي راه بحال هي إكس بحال هي أ. من بعد اش قلنا؟ كنشدو هاد 5 ونحطوها هنا في الآخر ونديرو زائد 5 أس 2. من بعد اش قلنا؟ كنشوفو هنا اش كاين هنا زائد نحطو هنا ونديرو هداك القوس ونديرو ديما 2 مضروبة في 5 مضروبة في 4 إكس ويبقى الحساب. إذا هنا 4 أس 2، 4 أس 2 هي 4 في 4 هي 16، إكس أس 2 هي إكس أس 2 زائد. هنا غنحاولو نضربو الأعداد هما هادو، غنضربو 2 في 5 في 4. إذا 2 في 5 هي 10، 10 في 4 هي 40، 40 ونلصقو حداها إكس زائد 5 أس 2 هي 5 في 5 هي 25. فوالا. بالنسبة للمطابقة الهامة الثانية فيما يخص النشر، عندنا بحال المطابقة الأولى كاين الفرق غير في هاد الناقص. إذا أولا غنشدو هاد أ نحطوه هنا ونرفعوه أس 2، من بعد غنشدو هاد ب ونحطوها هنا ونديرو ليها زائد ب أس 2. من بعد غنشوفو هنا عندنا ناقص، هنا غنديرو ناقص ونديرو 2 مضروبة في هاد أ مضروبة في هاد ب. إذا نشوفو المثال الأول. المثال الأول عندنا إكس، إذا غنشدو هاد إكس نحطوه هنا ونرفعوه أس 2، من بعد اش قلنا؟ غنشدو هاد 5 ونديرو ليها زائد ونرفعوه أس 2. اللي هنا شدنا ناقص غنحطو هنا ناقص ونديرو 2 مضروبة في هاد 5 اللي مضروبة في هاد إكس ونكملو حسابنا. إذا إكس أس 2 مكتغيرش تبقى ناقص. هنا غنضربو 2 في 5، 2 في 5 هي 10 ونحطو حداها إكس زائد 5 أس 2 هي 5 في 5 هي
25. إذا كتبقى هاكا، حيت هنا ميمكنش نحسبو هادي أس 2، هادي فيها إكس وهادي غير عدد كيبقاو هاكا. نشوفو دابا هادي. إذا بالنسبة لهنا، هنا هادي راه هي أ، هادي كلها راه هي أ، وهادي هي ب. إذا أول حاجة غنشدو هاد 3 ومعاها إيكغيك غنحطوها هنا ونديرو 3 إيكغيك ونرفعوها أس 2. من بعد غنديرو زايد ونشدو هاد 1 ونرفعو أس 2. اللي نشوفو هاد هنا كاين ناقص، غنديرو هنا ناقص ونديرو 2 مضروبة فاش في هاد 1 واللي مضروبة فاش في 3 إيكغيك كاملة، ونشدو القوس. هنا راه كاينة زايد، هاد حيدتها بالقوس. اللي نكمل دابا هنا عندنا 3 أس 2، 3 أس 2 هي غنديروها باش نفصلوها. إذا 3 أس 2 اللي إيكغيك أس 2، حيت هاد الأس كيدوز لهنا ويدوز لهنا، كيدوز ليهم بجوج. إذا 3 أس 2 إيكغيك أس 2 ناقص. هنا غنضربو 2 في 1 في 3، 2 في 1 هي 2 في 3 هي 6. 6 اش هاد إيكغيك نحطوها هنا زايد 1 أس 2 هي 1 في 1، و1 في 1 راه هي 1 ماشي 2، راه 1 زائد 1 هي 2. نجيو هنا 3 أس 2 هي 3 في 3 هي 9، و إيكغيك أس 2 غتبقى ناقص 6 إيكغيك زائد 1. هذا ما يخص المطابقة الثانية. بالنسبة للمطابقة الهامة الثالثة فيما يخص النشر، عندنا أ ناقص ب في، هنا راه الضرب كيكون ضرب واخا مكيديروش، في أ زائد ب. اش كنديرو؟ كنشدو غير هاد أ، راه هي هادي كتكون هي هادي بحال بحال. إذا كنديرو أ أس 2 وكنديرو ديما الناقص وكنشوفو هاد ب راه كتكون بحالها بحال هادي، خاص ضروري تكون هادي بحال هادي وتكون هادي بحال هادي، وتكون هنايا ناقص وتكون هنا زايد، أو العكس تكون هنا زايد وهنا ناقص. المهم مختلفين. حيت اش غنديرو؟ قلنا أ أس 2 ب أس 2. نشوفو المثال. إذا كتلاحظو غنحاولو نشوفو هاد المثال الأول. هنا عندنا كتلاحظو أن هاد إكس راه بحالها بحال هاد إكس، يعني بحال بحال. ونشوفو بالنسبة لهنا العدد كاين 4 وهنا 4، وعندنا هنا كاين ناقص وهنا كاين زايد. إذا هنا يمكن لينا نديرو هاد القاعدة. إذا اش غنديرو في التخريج ديالها؟ إذا غنشدو غير هاد إكس ونديرو لها أس 2 ونديرو ناقص ونشدو هاد 4 اللي كاينة بحال بحال، غنشدو 4 أس 2. إكس أس 2 راه كتبقى هي ناقص، و4 أس 2 هي 4 في 4 هي 16. بالنسبة لهادي هنا كتلاحظو أن 5 إيكغيك، هنا كاين حتى هنا 5 إيكغيك بحال بحال، وعندنا هنا كاينة 2 وهنا 2 بحال بحال، وهنايا كاين زايد وهنا ناقص. إذا غنطبقو هاد القاعدة. إذا القاعدة اش كتقول لينا؟ إذا غنشدو هاد 5 إيكغيك اللي هي هادي بحال بحال، غنديرو 5 إيكغيك أس 2، نديروها كلها أس 2 ناقص. هنا هاد 2 هادي راه هي هادي، نحطوها هنا ونديروها أس 2. إذا هنا 5 أس 2 و إيكغيك تا هي أس 2 ناقص 2 أس 2. إذا شناهي 5 أس 2؟ هي 5 في 5 هي 25، و إيكغيك أس 2 كتبقى ناقص 2 أس 2 هي 2 في 2 هي 4. إذا هذه هي المطابقة الهامة الثالثة.